وجه الصباح علي ليل مظلم، وجه الصباح علي ليل مظلم، وربيع أيامي علي محرم. من لي بيوم وغي يشب ضرامه، ويشيب فود الطفل منه فيهرم. فعسى أنال من التراث مواضيا تسدي عليهن الدهور وتلحم. أو موتة بين الصفوف أحبها، هي دين معشري الذين تقدموا. أو موتة بين الصفوف أحبها، هي دين معشري الذين تقدموا. ما خلت أن الدهر من عاداته، تروى الكلاب به ويضمى الضيغم. خرج الحسين من المدينة خائفا كخروج موسى خائفا يتكتم. وقد انجلى عن مكة وهو ابنها، وبه تشرفت الحطيم وزمزم. فمشت تؤم به العراق كتائب، مثل النعام به تخت وترسم. متعطفات كالقسي موائلا، وإذا ارتمت فكأنما هي أسهم. حفته خير عصابة نظرية، كالبدر حين تحف فيه الأنجم. ركب حجازيون بين رحالهم، تسري المنايا أنجدوا أو أتهموا. يحدون في هزج التلاوة عيسهم، والكل في تسبيحه يترنم. متقلدين صوارما هندية، من عزمهم طبعت فليس تكهم. بيض الصفاح كأنهن صحائف، فيها الحمام معنون ومترجم. إن أبركت رعدت فرائص كل ذي بأس، وأمطر في جوانبها دم. ولصبر أيوب الذي أدرعوا به من نسج داود أشد وأحكم. نزلوا بحومة كربلاء، فتطلبت منهم عوائدها الطيور الحوم. طمعت أمية حين قل عديدهم، طمعت أمية حين قل عديدهم. لطليقهم في الفتح أن يستسلموا، ورجوا مذلتهم فقلن رماحهم. من دون ذلك أن تنالوا الأنجم. حتى إذا اشتبك النزال، وصرحت صيد الرجال بما تجن وتكتم. ما راعهم إلا تقحم ضيعهم، ما راعهم إلا تقحم ضيعهم. غيران يعجم لفظه ويتمتم. عبست وجوه القوم خوف الحرب، والعباس فيهم ضاحك متبسم. وثنى أبو الفضل الفوارس نكصا، فرأوا أشد ثباتهم أن يهزموا. ما كردوا بأس له متقدما، إلا وفر ورأسه المتقدم. صبغ الخيول برمحه حتى غدا، سيان أشعر لونها والأدهم. ما شد غضبانا على ملموس، إلا وحل بها البلاء المبرم. وله إلى الإقدام سرعة هارب، وله إلى الإقدام سرعة هارب. فكأنما هو بالتقدم يسلم. بطل تورث من أبيه شجاعة، فيها أنوف بني الضلالة ترغم. يلقى السلاح بشدة من بأسه، فالبيض تثلم والرماح تحاطم. عرف المواعظ لا تفيد بمعشر، صموا عن النبأ العظيم كما عموا. فانصاع يخطب بالجماجم والكلا،
فالسيف ينثر والمثقف ينظم. أو تشتكي العطش الفواطم عنده وبصدر صعدته الفرات المفعم. لو سد ذا القرنين دون وروده نسفته همته بما هو أعظم. أو تشتكي العطش الفواطم عنده وبصدر صعدته الفرات المفعم. لو سد ذا القرنين دون وروده نسفته همته بما هو أعظم. ولو استقى نهر المجرة لارتقى وطويل ضابلة إليها سلم. حامي الضعينة أين من هو ربيعتان أم أين من عليا أبيه مكرم. في كفه اليسرى السقاء يقله في كفه اليسرى السقاء يقله وبكفه اليمنى الحسام المقدم. مثل السحابة للفواطم صوبه ويصيب حاصبه العدو فيرجم. بطل إذا ركب المطهم خلته بطل إذا ركب المطهم خلته جبلا أشام يخف فيه مطهم. قسما بصارمه الثقيل وإنني في غير صاعقة السما لا أقسم. لولا القضاء لمحى الوجود بسيفه. والله يقضي ما يشاء ويحكم. حسمت يديه المرهفات وأنه وحسامه من حده لا حاسم. فغدا يهم بأن يصول فلم يطق كالليث إذ أظفاره تتعلم. فهوى بجنب العلقم فليته للشاربين به يداف العلقم. فمشى لمصرعه الحسين وطرفه بين الخيام وبينه متقسم. ألفاه محجوب الجمال كأنه بدر بمنحطم الوشيج ملثم. فأكب محنيا عليه ودمعه صبغ البسيط كأنما هو عندم. قد رام يلثمه فلم ير موضعا لم يدمه عض السلاح فيلثمه. نادى وقد ملأ البوادي صيحة صم الصخور لحولها تتألم. أخي يهنيك النعيم ولم أكل ترضى بأن أرزى وأنت منعم. أخي من يحمي بنات محمد إن صرن يسترحمن من لا يرحم. لسواك يلطم بالأكف وهذه بيض الضبالك في جبيني تلطم. ما بين مصرعك الفظيع ومصرعي إلا كما أدعوك قبل وتنعم. هذا حسامك من يذب به العدا ولواك هذا من بي يتقدم. هونت يا ابن أبي مصارع فتيتي والجرح يسكنه الذي هو أعلم. يا مالك مصدر الشريعة إنني لقليل عمري في بكاك متيم. سويت أياله ليكون عبرة لمن تسوي